هاي شنو هاي السيارات؟ هو سوي لك اركد، كأنهم ذولا جايين خطابه. اثقل مثل ما قلت لك. مساكم الله بالخير، اهلا وسهلا. من بغداد للكوت كل خطوة 100,000 الف. هاي حرامات. الله، سيارة سيارة سيارة. ولك فضحتني. سيارة. وين؟ اسكت ولك اسكت، فضحتني. انطب يم الناس وابقى على ثقلك، عرفت لو لا؟ إي وعوف خوي. الحكي يمي. اخوي عادل، احنا جابتنا سمعتكم الطيبة وجينا نناسبكم ورايد بنتك لابن ابو تريكه، شو تقول؟ حج علي، وين القى مثلكم؟ ودكتور ابو تريكه انسان طيب ومحترم، فيكم خير ودلق، قبعوا واخذوا. عمي، بس انا ادري بيك ابن عمها موقفها وخاف من ناسبك وتصير مشكله. عم ابو تريكه، صدق كذب؟ اطل بنتي الواحد مخبل؟ انا بنتي دارسه وجامعه، شلون عادل! اعطيها؟ يا انا مخبر بتحكي علي؟ حسن، اتجابت وشلون تسوي علي قدام خطاب وانا عمك؟ عم، اسمع كل الزين، بنتك ما تصير بغير شاكر، شاكر اولى بيها ابن عمها، عرفت لو لا؟ وهاي الناس الغربة ما لهم ورا، عرفت لو لا؟ عمي، شبيه انا؟ اكو واحد يرقص مثلي؟ هو هذا جايب جاي يتمرقص، اخذه واطلع، يلا نشوف يلا. بسيطة، عويدك تطردني؟ ايه، اجت والله جابها، واليوم الا اسوي بيكم فاينه. امشي ولك شويكم.